السلام عليكم لي زامي، كي دايرين بخير الصحة؟ معكم ريما مها. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو دي كريتير دو كونفيرجونس بور لي فونكسيون بوزيتيف، يعني لي فونكسيون كي سون بوزيتيف. راه من العنوان باين علاش غنخدمو، لانه كاين دي فونكسيون كي شونج دي سين، يعني ممكن تكون بوزيتيف نيجاتيف. هنا في هاد لا فيديو غادي نديرو لوكا ديال لي فونكسيون بوزيتيف. و دي كريتير دو كونفيرجونس كاين دو كريتير. لو كريتير بروميير كريتير هي كريتير دو كومباريزون. إذن على بركة الله نعطيو أولا واحد البروبوزيسيون. مزيان، بروبوزيسيون. هاد البروبوزيسيون كتقول لنا كيفاش كنستعملو هاد الكريتير. يعني عندنا واحد الفونكسيون باغ اكزومبل اف دو اكس. الكومباريزون هي المقارنة. اف دو اكس انفيريور ايكال جي دو اكس، واحد الفونكسيون بحيث هاد لي فونكسيون سون بوزيتيف. مزيان، من العنوان راه باين علاش خدامين. قال لك بروميير بوين اولا بحال هكا، لانتيغرال سي لانتيغرال دو كوا باغ اكزومبل من ا حتى ل بي، يعني ديما توجور خدامين في واحد لانترفال ا بي ياك، افيك تي ابارتيان ا بي. لانتيغرال دو ا بي سي اف دو لانتيغرال دو ا بي دو اف دو تي دي تي ديفيرج. يعني الا كان هاد لانتيغرال دو ا بي ديفيرج، اش غنقولوا على جي؟ الوغ لانتيغرال دو ا بي دو جي دو تي دي تي اشنو حتى هو ديفيرج. الا كان لانتيغرال دو اف ديفيرج، ديريكتومون لانتيغرال دو جي ديفيرج. كاين دوزيام كا، si l'intégrale de AB de f de t dt ou la g de le g de t converge, là, check, convergent, alors quoi? L'intégrale de AB de f de t dt directement convergent. فهمتوا دابا الاخوان؟ الا كان هذا ديفيرج ديريكتومون جي لانتيغرال دو جي ديفيرج. الا كان لانتيغرال دو جي كونفيرج ديريكتومون لانتيغرال دو اف كونفيرج. سي بون. دابا ندير واحد ليكزومبل باش تفهموا مزيان. اكزومبل باش بوغ لو كومبرون مزيان. نعطيو واحد لانتيغرال باغ اكزومبل اي ايغال à l'intégrale de 0 à 1 de quoi? Sinus au carré de x sur la racine de 1 moins x dx. مزيان. هذه باش نجاوبوا عليها بالطريقه اللي عرفنا، يعني الطريقه العاديه غتكون شويه صعيبه. يعني باش هنا كاين بزاف ديال لي فونكسيون، كاين سينوس او كاري، كاين ان موان اكس، وكاين عاوتاني الغاسين. يعني صعيب باش تجاوب كيفاش، ولا صعيب باش تكالكولي لانتيغرال وتقول له في الاخر لانتيغرال افيني الوغ كونفيرج. صعيب. يعني خصك تستعمل كريتير دو كونفيرج دو كومباريزون مقارنه. قلنا ديما كنعرفوا بلي انه سينوس دو اكس il est compris entre quoi? moins 1 et 1. Équivalent, c'est-à-dire que sinus au carré de x inférieur ou égal à quoi? Au carré. يعني أكبر من 0 et inférieur au carré. يعني inférieur ou égal à 1. Équivalent, c'est-à-dire que sinus au carré de x بحال إلا قلتي كنديرو التأثير ما بداخل الانتيغرال sur racine de 1 moins x inférieur ou égal à. هذه غادي كما قسمنا هنا غادي نقسمو على غاسين دو 1 موان اكس. هنا الا قسمنا غادي نحصلو على 0. مزيان. équivalent à dire que 0 inférieur ou égal à sinus au carré de x sur racine de 1 moins x inférieur ou égal à 1 sur 1 moins x. c'est-à-dire غادي نديرو له
ان دومي، لانه الغاسين هو 1/2. مزيان كتبان لكم؟ مزيان. هنا كما حصلنا واحد لا فونكسيون اف، مثلا هذه هي لا فونكسيون اف ها هي، ولا فونكسيون جي ها هي 1 sur 1 moins x 1 demi 1 moins x 1 demi. مزيان. غادي نقولوا واحد القضيه اللي درنا في لا فيديو اللي قبل، وكنصحكم تفرجوا فيه باش، لانه غادي نقول شي حاجه اللي كاينه في لا فيديو اللي قبل، يعني في التمرين اللي قبل ولا في البارتي اللي قبل. puisque alpha égale à 1 demi inférieur strictement à 1, alors quoi? L'intégrale de 0 à 1 de 1 sur 1 moins x 1 sur 2 dx est quoi? Est convergent. هاد الانتيغرال بغينا نحددوه اولا بغينا نعرفوا واش كونفيرج ولا ديفيرج باش نطبقوا هذه. مزيان. وكما عرفنا باللي انه في التمرين اللي قبل بينا باللي انه لانتيغرال ها هي لانتيغرال كما قلت لكم لانتيغرال دو ا بي 1 سور بي موان تي على بويسونس الفا كونفيرج امتى؟ الا كان الفا انفيريور يقرا 1 انفيريور سكسيمون 1. هنا لانتيغرال 0 1 البروبليم دو 1 يعني البروبليم كاين في 1 1 سور 1 مو اكس على بويسونس 1 دومي، وهاد 1 دومي راه هي الفا هنا ايكال 1 دومي انفيريور سكسيمون 1، يعني هاد لانتيغرال اللي كونفيرجون. داكشي علاش قلت لكم هاد البارتي راه مهمه جدا، غير كتقول بويسك الفا ايكال 1 سور 2 الو لانتيغرال لي كونفيرجون. هذا لقيناه بلا انه كونفيرج، هذا لانتيغرال اللي كونفيرج. اش غادي نقولوا على هذا؟ لانه شنو هو هذا؟ هو هذا الانتيغرال، يعني لقينا بلا انه جي اولا هذه هي جي، هذه هي جي كونفيرج. الا كانت جي كونفيرج اش غنقولوا على اف كونفيرج حتى هي. دونك غادي نقولوا دونك دابري، ما تنساوش الطريقه اولا لا ميثود اللي استعملتو، دابري لو كريتير دو كومباريزون، وإلا كان ممكن كاع مثلا تسطروا عليها بالاخضر باش يعرف الاستاذ بلا انك راك استعملتي لو كريتير. d'après le critère de comparaison on a l'intégrale de 0 à 1 de sinus au carré de x sur racine de 1 moins x dx est convergent. اذا كان معكم ابراهيم امها، وما تنساوش تابوناو في لاشين الا كان اول مره تفرجوا في لا فيديو، وما تنساوش ديروا لايك وشي كومونتير زوين. السلام عليكم، كنتمنى لكم التوفيق، نتلاقاو في فيديو جديد.